بعمان، وهي مجموعة ليسو بيع ام النمل واربد، يرضى عليهم. وهي مجموعة مين؟ هيوش، ذكرتوني بهيوش. زين زين، هاتيلي يا ماما كل البهارات الموجودة عندنا قديمة، هاتيلي خليني ابيعها للاردنيات ونجدد. وهاتيلي في عندك هناك مطربان موجود فيه بهارات الشيخ قاسم، واللي قباله الريان، ليكني جايبه كمان علب، خلينا نعبيهم. بدي اتصل على هيوش اكد عليها تقبرني. الو، يرضى عليك يا ماما، مبروك. على شو؟ على البهار، على البهار. الله يبارك فيك يا ماما. اسكتي ملفوف، لا خلطتن الشيخ قاسم مع الريان. ايه نضحك على هالنسوان. شو صار معك انت؟ جبتي لي زباين؟ لك مو الي، مو الي، انا بعمان للبهار. ايه ايه زين، جاي عليكي بعد يومين، رح اعبي لها جنطة السفر مش اواعي بهار، بيعيهن. الاماراتية غاد يا ماما بيطلعوا مع الاولاد ما بدهم يشتروا بهار. اما سويت لك خلطة بهار بتجنن يا ماما، رح تدعي لي فيها. لك مو انا اللي طحنتها، خلطتها بايدي. ايه يا ماما حبيبتي يرضى عليكي. ايه اسكتي اسكتي هلا تفتحي ليش مواضيع، ما بدي انسى، بدي اشرح لك شوي عن البهارات. لك اسكتي بالعراديو، بعرف قصتك انت ورشا، حكت لي زنزونه. اسمعي اسمعي لقلك، اسمعي. اول بهار يا ست العزيزة سميت لك اياه سمبوسك، يعني قعدني في حضنك خليني ابوسك. شو يعني؟ يعني هذا السحر الموجود فيه بيجيب لك الجلب. هذا البهار لطشته سحر من عند الساحر المغربي اللي نزل عنه ليو، اللي سحر مرت اخوكي مرة. ايه تذكرتيه؟ ايه عمل لك جلب يا الهي يا ماما، لانه باخر فترة وشكن ما بيجيب غير الجرب. ايه تقبريني، هذا بيجي بالرزق والخرفان وبجيب لك كل اشي بتلتقي فيه وبتشوفيه. ايه يرضى عليكي. تاني بهار هذا بتعطيه للاعداء، يا بتبعتيه هدية يا بتعزميه على مقلوبة فيه. ايه ما بيطلع عليه نهار. ايه هذا بهار ما بخلي للعدو يطلع عليه نهار. ايه مسموم سم دسيته دست ابريني، خايفة علي صنعة قديمة. ايه ايه هلا اسمع عن البهار الثالث. هذا البهار الثالث للي بتغاري منها وبتشوفيها احلى منك. ايه بتحطي لها معلقتين بالقهوة، بتضلها نايمة، كترت فيه المنوم، إيه بترتاحي منها يومين ثلاث عبال ما ترجع لك ثقتك بنفسك. ايه تبريني خبرة. ثالث بهار يا ست العزيزة، ها ها يا ست العزيزة هون لبة الموضوع. مش قلتي لي يا ماما في عندي زبون لعيق بس ما بيطول وما بيعطيني كتير مصاري؟ ايه حطيت لك هون مقويات ومنشطات وزدت له الفياجرا. ايه تبريني تخدير كامل عبال ما تاخذ الورثة واللي فيها. ايه بلكي بيتنازل لك عن بيته تقبريني. ايه كتير قوي منشط. اسألي زنزونة تقبرني. إيه حطت رشة عليم الله عليم الله، حطت رشة هديك المرة للزبون، عضعض رقبتها عضعضة. ايه وشوي طلع لها البلعوم تقبريني. رح تيجي عندك زين، قلت لك كمان كم يوم رح ادرس لك الشنطة درس بهارات، ما بدي اخليها تاخذ كلسون معها بالجنطة، كله بهار. ايه يا ماما ما بدنا نخلي حدا ما يشتري من البهار. تقبريني صار brand. ايه ليكني قاعدة قدام الارمة تبعتها. ايه مبسوطة كتير والله، بدي صورة معها. ايه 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 ليكني بدي اطق لي صورة. ايه بهار لك اللي بتقولك موجوعة، اللي بتقولك عندي اسهال، اللي بتقولك طرحت، ولا حبيبتي هذا البهار ما في مثله. اوعي تقولي لها هذا بهارنا القديم اللي بالخزانة، ولا خديجة تكون حاكة قفاتها وحاطة ايدها بالبهار. ايه لا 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 ما احلاكي. شوفي لي شوفي لي جمانة تشتري ticket لاختك، خليها تيجي تجيب لك البهار، بلكن بتلاقوا خرفان اماراتية. ايه بصدقوكن. هي اول كذبة. ايه شو الضرايب بعمان؟ اني ضرايب؟ لا يا ماما، حاطين الكل بجيبتنا، نحن راشينهم ودافعين لهم سلف ومسلفين لهم من تحت ومن فوق. ايه تليفون على الجرائم الكرتونية بشغلها تشغيل. شو نسيتي اختك عندها مكتب محاماة؟ ايه يا حرام تقبرني، هيها ورا خزين المطبخ نقلت مكتبها. ايه يا حرام ما معها تدفع. إيه هلك هلك ليو، هلك هلك مسكينة، ما خلى عليها ستر مغطى تقبرني. فقرت، مو شايفتيني ببيع بهار بتعلق بقشة؟ ايه يا حرام تقبرني والله ليو هلكة. بتطلع له من اليمين بيطلع لها من الشمال، اكاشفها هلكة هلك بالفضايح. لا وصاير يجيب ملايين تقبريني. انت شفت الفضيحة الأخيرة اللي دزها؟ جايبة مليون. يا إلهي يا زين شو راح يصير فيكي؟ هذا عم يتطور. شو؟ خلص شو بدي اسوي؟ بتبرى منكم وببيع بهار انا، ما دخلني انا. ايش؟ بدنا مصاري. لك مو بتبرى منكم بال social media، بتبرى منكم من داخلي. فضحتوني، كشفتوني. انا تزوجت عرفي؟ لك لا يا ماما، هذا الحب وما يهوى. يقطع الساعة اللي شفناه فيها. ايه ابتلاء، هذا ابتلاء. ايه ايه هلا بدي ارن 2 2 2 2 واشتكيه. ركعتين دمعتين الساعة 2 بالليل، شو حزرية؟ ايه المهم الحاصل من هلا، من هلا بتبلشوا تلموا زباين يشتروا البهار. إيه ما بدنا نعكم فيهم، شرينا بضاعتهم للشيخ قاسم والريان. ايه ايه تقبريني، يلا ديري بالك على حالك. شو؟ ما في اكل؟ خلص بيع لي بهارات واشتري اكل، شو اسوي لكم؟ يقطعكم يقطع ابوكم، عايشة بالهم قبل وبعد. ايه يلا bye bye، يرضى عليكي bye. ضجت يا الهي يا امي يا الهي، ما في اشي بهديني بالعالم الا اغنيتي المفضلة. اثبتي هون، حلو ال look. خلينا نحط غنيتي وهدي شوي.